في عصر التكنولوجيا وين العالم كاع راهو يشوف المهزلة اللي صاريه، مهزله تحكيميه، والعالم كاع راهو يشوف باللي افريقيا كاع تحت ضدنا، حاشا توانسة والبلدان اللي ما دخلوش. وش نقول لك، زدتو بينتو لنا بلي حنا شواكر والحمد لله. و Coupe d'Afrique حنا عندنا زوج حلاليين، ونهار اللي تندار في بلاد اللي فيها النزاهة نزيد ونعاودو ندوها ان شاء الله. فيما يخص الحاكم هذاك، تقول له السلام عليكم، يعطيك صفرا، نحانا بيناتي، كسرنا les joueurs كاع. ورسالة تاني للاعبين، نقول لكم يعطيكم الصحة ودرتوا اللي عليكم ورفعوا راسكم. ما لعبتوش contre 11 joueurs برك، لعبتوا contre افريقيا كاع. وحنا عندنا زوج les Coupes d'Afrique حلاليين، ونهار اللي تندار Coupe d'Afrique في بلاد نزيهة نعاودو ندوها ان شاء الله، وهذه هي. هادو والله كاميرون ما فيهاش، كوت ديفوار ما فيهاش، قطر ما فيهاش، المغرب ما فيهاش، طلعنا كاع يا عينا، ما خسرنا، تنضربنا ما. ما فهمتش والله، ما فهمت شنو هو السبايا. عندنا équipe مليحة كاع، سوبر ستار، كي نحق وقت الصح كاع يبردو. لا يا جماعة، شهرين ما شفتش الدار يا يما، شهرين ما شفتهاش يا. راحت 12 ساعة، راحت 2 سوايع وتقلعت، مقاطرش 2 سوايع قلعت للمغرب. خسارة مور خسارة. Normal normal خاوتي، عادي جدا، normal normal. اقصاء المنتخب اليوم، ما كناش في المستوى، ما لعبناش، normal. والله ما نزعل، والله ما راني زعفان ولا زعما مضرار، نقسم لكم بالله ما لعبناش، ما لعبناش. الفريق اليوم كان ميت خاوتي. نيجيريا كانت قادرة تكمل معانا في البداية، 20 دقيقة الاولى كانت تكمل معانا. انا هذه الحاجة اللي ما خلاتنيش نتاثر بالخساره، علاه؟ لخاطر بالاقصاء، لخاطرش الفريق كان ميت خاوتي. ماشي يقول زعما لعبنا ومن بعد تغيدك، normal عادي جدا. وبلا ما ننساو كانت عندنا ركلة جزاء كانت قادرة تقلب ال partie، بصح معليش خويا، نيجيريا ضيعت بزاف، تستاهل الفوز، ولعبت غاية تستاهل الفوز. هذه هي. و Coupe d'Afrique كملت، راك فاهم، Coupe d'Afrique كملت، والانصار غادي يرجعوا لبلادهم، واللي دار فينا الخير ما غاديش ننساوه، واللي دار فينا الشر ثاني ما غاديش ننساوه. هذه هي. 1 2 3، viva l'Algérie. خوتي، راني نشوف اوعر ماتش تاع l'équipe nationale ملي زاد وقت مزور عرفات، غير ملي زاد واعرة يا هم غامينا، هم قاتلينا بعضهم. إيه، ان شاء الله نخدعوهم كاش بيت هكذا. 0 0 نيجيريا. اوسيمين. شايبي شايبي لازم يخرج، لازم يخرج دوك. قلقني، نيرفاني، ما دا حتى دويو عليه خو. ما باليش لا بيتكوفيتش راه يشوف ولا ماهوش يشوف، ما دا حتى دويو عليه. قلقني شايبي شايبي شايبي. دخل بونجاح، ماهوش ماتش تاع عمورة قصير، بونتا كارو يديروه في الجيب. بونجاح، اوسيمان و dernier poteau ويلعب لك دوك هكذا يماركوك 3. بونجاح خو. يا بيتكوفيتش دار الفالطة، دار الغلطة، وبول بينا مسطول، بول بينا مسطول. واليوم السكرة قالو محرز راهو طابي وما حطهاش في الجول، ما حطهاش في الجول. وسيمان لحل الأول، زاد باص الثاني، وسيمان مهبول.